السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم علي في فيديو جديد من قناة علي كينج. اليوم احنا نلعبوا الجزء التاسع من سوريا مصر. طيب let's go baby. بدينا. Okay معنا واحد يشحن، يا ربك يخرج معنا الماج. هاي الماج، ماج واي يا حبيبي. طبعا لازم نحافظ على هذا اللقب اللي ده 61 في الماج، لازم نحافظ عليه. اي كون هبطت مرة واحدة اعرف بلي انا ما نعرفش نلعب بالماج. انا يا جماعة بون بالكو، انا على بالي بلي حيجوا منا. معايا غدارين، معايا غدارين، معايا غدارين، معايا غدارين، واحد منا واحد من يا خويا وشنو هذا. طبعا المهم قلت له واحد. اطك اطك اطك. مات. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هي طبعا كاين واحد الحين تحتها صح ما نديروها. Wow nice. ما شاء الله كاين يكون كاين مارك ما كيف هذه الجملة يا حبيبي أظني أظن دايما يا زهري معنا عنكبوت خويا وشنو يا زهري يولي يولي. اليوم راح نلعبو زوج براتا بعد البارتي. نزيد نقول لكم في المقدمة نسيت نقولها لكم. طبعا عامل كومبلي من شوف شوف انا واقف فوق في الهواء. Hey. بيتزا. النجدة. على بالي وراها العدو، على بالي. طبعا على بالي بيعوز. ابلع ابلع يا حبيبي، easy peasy. طبعا ثلاث اغدي لك ما عمك. نشوف فت قلنا ماك محمد محمد يا حبيبي. Okay خلاص، وعندي البارافل السلاح تاع البيت يعني يطوره حياتي خلاص. ولا طبعا ربحنا واخيرا اول جولة ربحناها. طبعا ما دام كانوا هيك لا مكاش، هما راهم رايحين من بعد شو. هذا طبعا كذا الغدارين في كل مكان. شو ندير؟ شو ندير؟ والله ما فهمت. First blood. تخبيت أنا من لا لا أنا من صوت خبيت عليه. طبعا ما زلنا غنى يا ما زال هذا وحده يا وراح للزون يا ودي وشو هذا التوزان البواتا راح وحده يا الزون يا خويا راح للزون يا خويا عمر دمك يرحم بابك ولي روح للزون هك هذا روح للزون قلت لك bot نقول خلوني وحدي نربحهم. شنو هذا؟ وشنو هذا؟ طبعا طبعا هيك هذا طبعا يا ما نقدرش نجي الزلاجة باش نروح نجري. طبعا باين بلي حنتخباو فوق ال clock tower وراني عندي اوريو يبقى كالعادة ما يطوش ثلج يا ودي. وشنو هذا؟ يخرج ما غير بويضة. ان شاء الله ان شاء الله يا ربي ان شاء الله يا ربي ان شاء الله كاين اللي يقول غرفة تاع clock tower. خوفتني انا حلقة. قاعد اتصرخ. اي صحة هذا عنده عرفه كيفه. طبعا ما نشوف الام 60 وما نطوروه. الله الله اما ايزي يا حبيبي صبري ما يروحوا لك في سلاحك ما تخافش معنا من ياخذ اسلحه ما دامك معنا برا. الموارد هنا. باين بلي نطورو هذه ونجيبو هذه واللي عنده 500 عطالي في 5 ودي الاهلي هذا عندي واسمو هذا هو عندي الام 60 والما قال مليح. يا عندي الام ذهبي في ام بي صار المهم هذا هو المهم. شنو هذا؟ جابرك ما نموتوش. آمين. أبط. طبعا ندو باين بلي هاوليك. يا صاحبي قلت له قلت له. طبعا وين راه؟ وين راه؟ وين راه؟ يا حبيبي وين راك؟ هاوليك خلاص قلت له انا مليح كيما قلت له. انا مليح كيما قلت له. انا مليح. طبعا طروة انا في شباب كيما انا خاصة كيما انا طروة انا هايلين. نجيبو هذا نجيبو نعمروها باش نطورو الاخر. طبعا دوك نطلعو فوق هذا كده هذه تعرفوا خصكم 3 ثلجات برك خصكم 3 وتقدروا تطلعوا. هيا بينا هيا نطلعو فوقها. هيا هذه الاولى لا الاخرى oui normalement هذا اقرا الحسابات. اهبط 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 اهبط. فم فم اساعدك المجانية. هي في مجال. النجدة. ربحونا زوج، ربحناهم أربعة. طبعا كيما قلت لكم حنلعبوا زوج براتا، خاصني برك شوية باش نلحق 30، بعدين خصني 20 نجمة باش نلحق. طبعا شوفوا شحال بقى. أيوا شوفوا بقى. يا ربي برك.